بيوت القصيد اللي من القلب والأعماق، خيالي رسمها والفرايد على بالي، لعين الغزال اللي لها تلوي الأعناق، رفيعات نسب في زينها مضرب مثالي، عليها جميع المدح بنت الأكابر لاق، ليا جات من بين المزايين تختالي. بيوت القصيد اللي من القلب والأعماق، خيالي رسمها والفرايد على بال، لعين الغزال اللي لها تلوي الأعناق، رفيعات نسب في زينها مضرب مثالي، ليا جات نوف بطلة تشبه الأشراق، مثل وجه صبح شع والحسن قتالي، مثل وجه صبح شع والحسن قتالي، عليها جميع المدح بنت الأكابر لاق، ليا جات من بين المزايين تختالي، سلامي على اللي تجمع الزين والاخلاق، سلامي على اللي كالفرس تقبل قبالي، قبل وسموم حسنها تجمع الاذواق، رفيعات قدر في زينها الشعر ينقالي، رفيعات قدر في زينها الشعر ينقالي، ليا عرضت والخد يلمعك البراق، ورمشين على خده على الورد الامالي، يا نوف العبي مثل الفرس واهزعي بالشاق، وعودين ما بين الغيظ والفيض ميالي، عطاك الله الزين وجمالك بعيد اعماق، مع الثقل ويض العقل والمنسب العالي، مع الثقل ويض العقل والمنسب العالي، يا بنت الكريم اللي كسب قيمه ومثال، حميدان نبا في كل ميقاف رجالي، فعايلك يا حمدان فالمرجله عملاق، على العز والناموس يا طيب الفالي، وامك لها بيت القصيده يجي من ساق، هذه يوم صالح بنت وافين وابطالي، هذه يوم صالح بنت وافين وابطالي، رفيعات مناسب تحرق الفاتنة تحرق، لي طابة الميدان مرفوعة الجالي، واخوانك مقر العز والطيب باستحقاق، هل الفزعة اهل العز حماية التالي، مثل صالح اللي في المراجل بسيط افاق، ونايف وسيع العرف للحمل شيالي، من العز وهل طيبهم منهج عملاق، من العز وهل طيبهم منهج عملاق، ليقيل غيداني ولا الخيل خيالي، مذاخير حرب اللي على كل مجد سباق، على المجد والتاريخ في كل الاجيال، مذاخير حرب اللي على كل مجد سباق، على المجد والتاريخ في كل الاجيال، هل المجد والتاريخ في كل الاجيال. بيوت القصيد اللي من القلب والاعماق، خيالي رسمها والفرايد على بال، لعين الغزال اللي لها تلوي الاعناق، رفيعات نسب في زينها مضرب مثالي، ليا جات نوف بطلة تشبه الاشراق، مثل وجه صبح شع والحسن قتالي، مثل وجه صبح شع والحسن قتالي، عليها جميع المدح بنت الاكابر لاق، ليا جات من بين المزايين تختالي، سلامي على اللي تجمع الزين والاخلاق، سلامي على اللي كالفرس تقبل قبالي، قبل وسموم حسنها تجمع الاذواق، رفيعات قدر في زينها الشعر ينقالي، رفيعات قدر في زينها الشعر ينقالي، ليا عرضت والخد يلمعك البراق، ورمشين على خده على الورد الامالي، يا نوف العبي مثل الفرس واهزعي بالشاق، وعودين ما بين الغيظ والفيض ميالي، عطاك الله الزين وجمالك بعيد اعماق، مع الثقل ويض العقل والمنسب. العالي، مع الثقل ويض العقل والمنسب العالي. يا بنت الكريم اللي كسب قيمة ومثال، حميد النبا في كل مقاف رجالي. فعايلك يا حمدان في المرجله عملاق، على العز والناموس يا طيب الفالي. وامك لها بيت القصيدة يجي من شاق، هذه يوم صالح بنت وافين وابطالي، هذه يوم صالح بنت وافين وابطالي. رفيعات مناسب تحرق الفاتنة تحرق، لطابة الميدان مرفوعة الجالي. واخوانك مقر العز والطيب باستحقاق، هل الفزعة اهل العز حماية التالي. مثل صالح اللي في المراجل بسيط افاك، ونايف وسيع العرف للحمل شيالي. من العز وهل طيبهم منهج عملاق، من العز وهل طيبهم منهج عملاق. ليقيل غيداني ولا الخيل خيالي، مذاخير حرب اللي على كل مجد سباق، هل المجد والتاريخ في كل الاجيال. مذاخير حرب اللي على كل مجد سباق، هل المجد والتاريخ في كل الاجيال، هل المجد والتاريخ في كل الاجيال.